هذه القصيدة للعم خالد بن عبد الله بن حمدان. يلا إنا نطلبك يا ربنا يا صادق الوعد، يوم بعض الناس بارز للشجاعة يطلب الميدان، مفتكر فيما مضى يوم الملازم في مهد الريح، والأسد يولى الطواري الرفاقة والنمار السادة، والثعالب كلها في الناصرية سميت الأشراف، والحكومة ولفت ما بينها والنصر من لذات، والحكومة ولفت ما بينها والنصر من لذات. الرد قال خالد ليلة الميعاد يا سعد من السعد، قلت وارتد في دعوى لحارث بيت الحداني، كم شجيع طاح في ديهم ومن زود العذاب يطيع، صحب ربعك لا تشاورهم ترى هذا المذاهب عاده، يجبونك في اللقالة ما بذلك صيحة المشراف، يا حمود اليوم لا تضحك ولا تبكي على من مات، يا حمود اليوم لا تضحك ولا تبكي.